الله قلبي شبيه قلبي. لا تفوت بترك ترك شارعنا ضيق، لا تفوت بترك ترك شارعنا ضيق. هاولك ايش عندك جاي تتهرب علي؟ طارش طارش، الشيخ يقول لازم وحتما وغصبا وكل شيء، هاي خلي على صفحة، اريدك هسه تجي الشيخ. حتما ولا بد يجي. ايه اكيد الشيخ عنده طلابه، واحنا ما شاء الله طلايبنا معره. ولك ما قال لك شيء؟ لو عارف ما كان اقول لك. يلا امشي، انا ايش مدريني؟ طيب بدي اروح، انا جاي وراك. لا عيني، قال رجلي على رجلك، بس اروح وحدي يشبعني دجاج. لا اكيد طلابه كبيرة طبعا. صراحة الشيخ ما عنده غيري يحتمي بيه، شاي يحتمي بيك انت يا الفصمه. اقول لك اجيب سلاح وياي؟ عمي ايش مالكم؟ يا.